كي دايرين؟ هانيين؟ صحيحه؟ لاباس؟ بخير وعلى خير؟ كي دايرين البنيات العزاز؟ الله يحفظكم، الله ينجيكم على دوك التعاليق اللي تكتبوا ليا، والله يحفظ بنياتي ان شاء الله، يكون منهم اللي تيتمناو في خاطرهم يا ربي. دابا غنديروا الفال ديال البيضة ان شاء الله بحول الله. فال البيضه، البيضه والنية ديالك، قصدي النيه. وما تنساوش تشاركوا معايا بكارطة امكم الشرقاويه بنت الجواد. الله يحفظكم، الله ينجيكم. بسم الله، بسم الله يا ربي، بسم الله، بسم الله، بسم الله. بيضا قلبك هتخمامك باش قلبك هتخمامك باش قلبك هتخمامك باش ياتيك الله ان شاء الله بحول الله يا ربي. بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله يا ربي. خيرك يا البيضاء. قلبك هات خمامك باش ياتيك الله، قلبك هات خمشيتك الله. شتك البيضاء عندك قش، عندك قش، عندك كتبة ولا كتاب، عندك شي عتبة بعدا، عندك القش مرزم. اش باغا تبدلي شي عتبة، باغا تحولي شي بلاصة، باغا تمشي لشي بلاصة، عندك قش من العتبة، عندك قش مرزم، وعندك ورقة تتخمي فيها، وعندك كتبة ولا كتاب، شي حاجة عندك معلقاك. البنت البيضاء هاد الورقة غادي يكون فيها خير ان شاء الله. بيضاء البيضة شتك معلقة، عندك قش مرزم، وعندك عتبة أخرى بغيت تبدليها. عندك كتب ولا كتاب، عندك فليسات تتخمي ليهم. هاد العتبة اللي بغيت تبدلي. المهم بعدا عندك قش، غتخرجي من العتبة. القش بعدا غادي يكون عندك تتخمي فيه زهر، تخمي بفرحة. معلقة انت على فلوس، على تليفون، تتخمي في التليفون بينك وبين الابيض اللي طايح في الحجر ديالك. مازال عندك مازال تخميمه وتتخمي، مازال القلب عندك شتو مغير، تتفكري بزاف، انتي تتشدي في خاطرك بزاف، تتكوني مغيرة، تتكوني كوت صدقيوك. دابا عندك التخميم تتخمي فيه فلوس، عندك زهر، عندك فرحه ان شاء الله غتكون عندك. شتك مشطونه، علاش تقولي انا بغيت نبعد؟ تتفكري بزاف. البيضة البيضة تتخمي يا بنتي في القش بزاف، وتخمي في ركوب الحديد عندك، تتخمي في التليفون، انت مشطونه على تليفون، شتك مغيرة عليه في 7 لوقات حتى 6 لوقات، عندك التغيير، انت باغا تبدلي كلشي، بغيتي يعرفوك فين مشيتي. كانت عندك كنتي باكية بالدموع على شي حد، باكية بالدموع على شي حد، تغيرتي عليه وبكيتي بالدموع. عندك شي حد عزيز عليك كيما مريم، ماشي حد اخر عندك. انت دابا تتخمي على الكليسه، تتخمي في التليفون، شتك مغيرة عليه ومشطونه عليه، وعندك ركوب الحديد، مازال عندك القش عندك مرزم. يما بغيت تمشي لشي بلاصة بعيدة، يما عندك بغيت تبدلي العتبة، يما عندك بعد التغيير عندك. وهاد المشية بنتي اللي غادا تهزي على القش راه غادي يكون عندك دموع، غادي تبكي عاد دموع، تنقولو حنا دموع الفراق، غتمشي لشي بلاصة بعيدة. انت عندك علاقتك مع حبابك مزيانه، مع الفاميليا ديالك غادي العلاقة ديالك زوينة. بغيتي تغيري حياتك يكون خير ان شاء الله، تكون لك هاد المشية فيها الخير. انت بغيتي تغيري الحياة ديالك ان شاء الله يكون خير، بغيتي تغيريها ان شاء الله. مازال البال ديالك غادي على الخير ان شاء الله، وغادي على الزهر والفرحه ان شاء الله في العتبة. هاد المشية اللي غتمشيو عندك على قش مرزم غادي يكون فيها الخير ان شاء الله، غادي يكون فيها الزهر والفرحه ان شاء الله. عندك شي حد تيخمم فيك، باكي عليك بالدموع، كانت عندك غادي يطيح لك في البال، عندك ورقة معاه وعندك علاقة مع شي حد، يلا غتبداي في علاقة جديدة ولا عندك كانت قديمة بينك وبينه. هو ناوي معاك على الخير، انت غادي تعلمي ولا ما تعلميش. هاد المشية اللي غتكون محالش تعلمي شي حد، غادي تمشي تجيك على غفلة وغتمشي. اما عندك بعدا عندك القش مرجم وخارجه العتبة غادي يكون فيها خير، ودموع غادي يكون عندك عاد ديال الفراق مع الحباب ديالك. عندك هاد المرة تتبكي عليك بالدموع، هي في الطريق ديالك مازال غتصار معاك، مازال غادي يكون خير ان شاء الله بينك وبينها. اما موك اما شي اختك شي وحده عندك من الفاميله ديالك، تكون على الوالدة ديالك بعدا علامك راه واقف وظهرك واقف، فرحتك جديدة، حافظك رضا الوالدين مع مهمتك ان شاء الله. انت مرضية وزوينه وغاديه صافي ونيتك زوينة. هاد المشي عندك راه فيها الخير، وين راه عندك دموع بين الفاميله ديالك غتفرقي معاهم بالدموع. نقولوا حنا البكا بحال تيمشي بلاد تيبقى فيك شي حد عزيز عليك، ها هو انت عندك ركوب الحديد، مازال داك ركوب الحديد ظاهره عليه وفرحانه عليه. ان شاء الله غادي يكون عندك فرحه وزهر ان شاء الله عليه، غادي يكون زهر وفرحه ان شاء الله. مازال ربي غادي يلقيك الخير. البنت البيضاء انت تتخمي وتتبعي في الطرقان، شت النعاس مخطوف لك في الليل، ما تتنعسي ما تتشوفي، تتفيقي في الليل وتبقاي تخمي وتتبعي حيت تابعك هذا المشكل خصك تحيديه. اما عندك بنتي اما يكون رحيل، اما عندك خدمة في شي بلاد بعيدة، عندك التغيير بعدا غيتبدل فيها الخير، غادي يكون فيها خير ان شاء الله. غادي يكون عندك هاد المشية زوينة فيها الخير وفيها فليسات، وغتكون عندك خدمة زوينة مرسمه، بعدا غتكون عندك خدمة مرسمه وزوينه، غتبدلي قد ما غيرتي زوين. وانت هاد الخدمة اللي غتمشي له غادي يكون غيديروا معاك الناس البال، غادي الناس غادي يكونوا يبغيوك، غتكوني مع الناس زوينة والناس غادي يكونوا معاك زوينين. اللي بعاد عليك في هاد المشي بعدا راه عندك بنتي القش غتخرجي، عندك القش بعدا مرزم فيها خير، عندك القش بعدا مرزم غيكون عندك فيها خير ان شاء الله. غتكون عندك هاد المشية فيها الخير ان شاء الله، فيها الرزق. خدتي غدوزي من هاد المحنة غادي تبكي بالدموع. انت كنتي باغية شحال هذا، ملي ساهل عليك الله سيري الله يسهل عليك، امورك غادي تقود فالك زوين، غادي امورك زوينة، غيكون عندك دوك الدموع دموع تنقولوا حنا ديال الفراق ديال الحباب اللي غتمشي تبعدي عليهم شوية. هاد المشي عندك بنتي راه فيها الخير، الله يجيك فيها الزهر والفرحه ان شاء الله. انت عندك شي حد، اما شي حد غيطيع عندك، غيطيع عندك البيض اللي غادي يطيح، شي شخص غادي يطيح عندك محبة كبيرة بينك وبينه، غتكون عندك معاه هضره وكلام، مازال غادي يكون ان شاء الله الخير، لاقيك على الخير تشدي وديه ان شاء الله. انت تتشوفي ان شاء الله التليفون وتشوفي الزهر وفرحه، مازال غيكون عندك فليسات وغادي تزهري عليهم. انت دايرة بالك مع المشيان، ان شاء الله غادي يكون عندك المشيان، المشيان غيكون عندك. البيضه، البيضة ما تبقايش تخمي بزاف، راكي تخمي في نجوم الليل، راكي معلقه بزاف. هاد المشية مشوشة عليها وقلقه، ما تقولي نمشي وما نمشيش. لا، ربي غادي يسهلك وغادي تمشي، كوني على النية ديالك، ان شاء الله ربي غادي يلقلك على الخير. مازال غيكونوا عندك فليسات غتكون عندك فيها الخير. هاد المشية وخدمه زوينه، غتكون عندك خدمة زوينه، خدمة مرسمه زوينة ونقيه. هاد البيض اللي غادي يشوفك غتكون علاقة جديدة ولا كانت عندك قديمة بعدا، راه المهم راه فيها الخير. هي فيها الخير وغادي يكون فيها ان شاء الله تكون فيها حياة جديده. غادي ان شاء الله غتظهري وين انت شتك هاربه من الجواج وهاربه من داكشي، ما بغيتيش. تتقولي بغيت تخدمي وبغيت تردي، انت تتقولي فعلا بغيت نخدم وبغيتي تردي. عندك المهمة ديالك تدعى معاك وتترضي معاك، هي تتبغيك بزاف، انت قلبك عليها وهي قلبها عليك، بينكم تليفون وبينكم اتصال ديال التليفون. مازال بنتي غيكون عندك نجمه غادي تظهري عليه. دوك الناس اللي غادي تلقايهم وغتمشي عندهم ان شاء الله غتكون عندك اخبار معاهم زوينه. غادي البلاصة اللي دخلتي غادي يبغوك فيها الناس، راكي مقبولة، نيتك زوينه. انت بحال خايفة، بحال داهشه، انت داهشه وخايفة. يعني ما تخافيش، ديري النية وعقدي النية ديالك وسيري، الله يسهل عليك. راه غادي تلاقاي مع وحده، غتلاقاي مع السمراء القصيرة، غتشوفيها في ديك البلاصة، اما غيلقاك معاها ركوب الحديد، اما غتلقايها في ديك الخدمة اللي فيها انت. غتصيبها هي مسكينه غادي تبكي لك بالدموع. هادو اللي خرجوا في الفعل، انت نيتك راه زوينة، اعلامك واقف وزهرك واقف، فرحتك حيدت عليك القنطه وحيدت عليك الشمته اللي دازعك. تمحنتي بزاف وعيتي، قلبك كبير، نيتك مزيانه، الناس تيجبدوك بالخير. انت تتخمي نيت، تتخمي بغيتي تمشي، عندك فيها الخير. هادي المشي عندك راه فيها الخير، فيها الخير، فيها الخير. غتلقاي اللي غادي يساندك وغادي يكون هاد البيض طيح في عجرك ويطيح على حب كبير ان شاء الله بينك وبينه. واش عندك ديك العلاقة ولا علاقة جديدة غتكون عندك بعدا، راه غادي يكونوا علاقات ملي تكوني غادي لديك البلاصة غيكونوا علاقات، غادي تنجحي ان شاء الله، غادي يكون كلشي عندك مزيان. انا غنعاود لبنتي الضربة الثانية ان شاء الله بحول الله يا ربي، ان شاء الله نعاود لك الضربة الثانية. الضربة الثانية البيضاء، اذا كان فيها الخير غيكون ان شاء الله بحول الله يا ربي. ان شاء الله، ان شاء الله تكون النية ديالك زوينة بنتي، الفرحة والزهر يا ربي ان شاء الله. الحمد لله، بسم الله. شوفي بنتي بنياتي العزاز، شوية ضربني البرد، مريضه، دعوا معايا بنياتي، ضربني شوية البرد، رانا عيانه. الله يجعل ربي يشوف فيكم ان شاء الله، يعطيكم ما تتمناو خواطركم يا سيدي ربي. البنيات كاملين، المطلقات والعازبات اللي باقي ما تزوجوا الله يسهل عليهم، واللي مطلقه ان شاء الله يجيب لها الله ييسر اموركم ان شاء الله، الامور ديالكم تكون غادية ان شاء الله ميسرة. بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. ان شاء الله الفال ديالك يكون زوين. قلبك هات خمامك باش ياتيك الله، قلبك هات خمامك باش ياتيك الله، قلبك هات خمامك ياتيك الله. البيضاء البيضاء. قلنا لك ما تبقاوش تعاودوا، اللي تكون عندها شي خدمة وتكون عندها شي بلاصة ما تقولوهاش لشي حد، حتى تكونوا شي حد اللي تكونوا تعرفوه، صاحبك ولا خوك ولا شي حد خوك، نقولوا اييه. ما تبقاوش تقولوا. اللي بغات تمشي لشي بلاصة تخدم الله يسهل عليها. الله يسهل عليكم، تبقاوش تقولوا. البنت البيضاء، شكون هذا واقف في الطريق ديالك؟ واقف لك شي حد في الطريق ديالك، شي حد عندك، اما خوك اما شي حد، الراجل الكبير والواحد اللي داك الراجل الصغير مربوع القد اسمر. غتكون عندك مشاكل معاه في طبلة المخزن، غتكون عندك مشاكل معاه على شي حاجة، هو غادي يغضب عليك. هاد المشي عندك راه شوية غادي تتعطل. كنتي غادية كان المشي عندك، كانت عندك غادي زوينة، الفال الاول غادي زوين. شتك دابا، شتو هو تيقول لك هو اشنو خصك، هو تيدوي معاك في شي حاجة خاصة على الفلوس، بحال تيقول لك اللي بغيتي نعطيك لك ديك الحاجة ما تمشيش ليها، ما عندكش الطريق تمشي ليها. شتك بنتي قنطه وغتكون عندك مشاكل معاه، ها هو غيكون عندك مع بنتي الصداع، يكون عندك طبق المخزن. غتكون عندك مشاكل، غيكون عندك صداع معاه. هاد المشية ما بغاهاش لك شي حد، هادو اللي معاك في الدار. ياك قلنا لكم ما تبقاوش تقولوا اللي بغى يمشي لشي بلاصة الله يسهل عليه. ها هي غتوقف معاك المراة، غتكون هضره وكلام وغادي يكون مجمع. تيشتك تزيرتي وقلقتي بزاف. كاينه بنتي اللي داخل عندكم ما دخلش بخيط ابيض، اللي تيدخل عندكم ما دخلش بخيط ابيض. عندكم حتى التحراش، عندكم التحراش وعندكم الهضرة تدور. اللي بغى يمشي لشي بلاصة الله يسهل ما تبقاش تقول. انتي زهرك تيوقف علامك تيوقف وتيسهل لك الله، وين شي حد يعكس لك لا. لا انتي باغا تمشي تخدمي الله يسهل لك، وعندك القش غادي يكون عندك القش، عندك تعكس، غادي يكون عندك العكس عندك في القش. هما تيقولوا لك قعد تيجيب لك الله رزقك، قعدي تيجيب لك الله رزقك. هما داكشي غيديروه على يديهم. جاك داكشي من عند المراة الكبيرة اللي جايك من عند داك الصداع وجاي هاد المشاكل كاملة. هاد المراة هي اللي منوضه لك هاد الحابوره كاملة، منوضه لك الصداع والمشاكل. انت يا بنتي عندك كلشي دابا تحبس، غتكون عندك هاد المشي عليه سحر ما تمشيش، ما عندك فين تحركي. انت بغيتي تزهري، بغيتي تفرحي وتقول قلت لك الامور ديالك كانت امورك غادية، كان غيجيك اتصال ديال التليفون غادي تزهري عليه ان شاء الله وغتفرحي. دابا عندك بنتي هاد الاسمر راه عندك صداع معاه، غادي يكون معاه صداع، ويني انت عا صداع بسيط غادي بحال عيدوي معاك، وانت راه كان غيكون عندك ركوب الحديد ومازال عندك القش. القش دابا راه تحبس، غنوض شي صداع وغادي داكشي يتحبس وغتغير المجيه. ها هما غادي يعطوك فلوس ويعطوك شي حاجة باش نتيا تريحي وتقعدي الارض. ما تبقاوش تقولوا اللي بغات دير شي حاجة الله يسهل، ما تبقاوش تعاودوا. هذاك التعاود راه تيعقب، تتبقاي تقولي لهادي وتقولي لهذا وتقولي تتنوض الحابوره. انت عندك غادي يكون عندك صداع في العتبة، وغادي يكون عندك عا مشاكل معاهم، مع مناقشة غتناقشي معاهم في العتبة، ما غاديش يخليوك تمشي. بحال غنقولوا حنا غادي يسيروك هما على يديهم. عندك شي حد غادي يوقف لك في الطريق ديالك، اما شي حد خوك ولا شي حد بدا واقف لك في الطريق ما غاديش تمشي، غادي تحبس لك هادشي. ثلاثة الوقات غادي يكون انت غادي تبكي حقا، غتبكي، غادي تبكي وغادي تعقبي، الله غادي يفاجئ عليك ان شاء الله، وغادي يكون خير، وغادي تعقبي تزهري تاني وتفرحي. انت غتكون عندك واحد الحاجة غادي تفرحك، راه غادي تزهري عليها وغادي تفرحي عليها ان شاء الله، وغادي يتفاجئ الخاطر ديالك. انت راكي ناوية تمشي، وين هادشي راه عندك عقبه بنتي، راه بحال وهلك السيد ما خلاكش تحركي، اما خوك اما بغيتي تمشي تخدمي الله يسهل عليك، كنتي بغيتي تمشي تبدلي العتبة وتمشي لشي بلاصة تخدمي، وانتي تحبس عندك كلشي. راه شفتك دابا قنطانه وجاعجه بزاف باغا تبكي بالدموع. هذا هو الفال ديالك البيضاء، هذا هو فالكم. ما تنساوش تشاركوا معايا بكارطتكم الشرقاويه بنت الجواد.